يلا حبيبي come to Saudiya. كتير جنم. كثير غنم هذا قص عيد يجي قص لا ما في جوز على طول بيها. على طول بيها. ايوه يبغى فلوس نفرات. اي كتير. شوف هذا 100 غنم شوف. ما شاء الله ما شاء الله. هذا قوي هذا. واحد يوم 4 نفر كيف تسوي معلوم؟ كيف؟ فلوس جمع واحد قطع. ما في ما في فلوس. ما في فلوس شوف. هذا واحد غنم هذا ممكن 1000 ريال. 1000 ريال ما يجي. ليش؟ 500 ريال ما في. 500 اي 500 صادق شوي. ليش ما في جيب هذا 500 انت يجي بيبي. ما يجي سوي ما يجي انا ترتيب ما في. ترتيب؟ لازم هذا. ايوه لازم هذا بيبي يجي اولاد يجي لازم واحد غنم بص. بعدين ركب هذا خبزة على طول اكل. ايوه سوي دام انت 100 اي هذا الجاهز ما له ماله. جاهز معلوم واحد بس. جاهز واحد معلوم. شوف هذا غنم شوف واحد هذا غنم كويس كويس ها؟ 100 شوف. ايوه شوف رجال. ايوه رجال هذا. ايوه هو يبقى مساج. المساج جاء على طول دكتور. يلا روح. ايه تعال इधर इधर تعال इधर कंजूस है इधर है. هذا يجي حرارة زيادة. حرارة زيادة. تحت حرارة زيادة. تحت ما هذا ورا انا مسكر ما ادري كيف معلوم.